بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في طبخة حدوتة جديدة. النهاردة إن شاء الله بإذن الله هنعمل لكم ديك رومي. معانا الديك الرومي أهو، عاملينه العروسة. ده حجمه مش كبير قوي لأن دوت شامورت بلدي. ده ديك رومي شامورت وبلدي، يعني عايزة أقول لكم بتفرق جامد قوي البلدي من اللي هو المزارع. المزارع طبعا عشان بياخد حقن وهرمونات ومش عارفه ايه فبيكبر بيروح قد كده، لكن ده بلدي بلدي. فاللهم صل على سيدنا محمد. هنوريكم طريقته بطريقه سهله خالص. هو عشان بلدي ومش كبير قوي وبتاع فاحنا مش هنشويه في الفرن، احنا هنسلقه علشان شوربته بتبقى حلوه جدا. نعمل عليها كده حبه رز خلطه، حبه كشك، شويه حاجات كده ايه تنفع العرايس يعني وكده. فده ان شاء الله العروسه بالهنا والشفا. هنوريكم طريقه ظريفه جدا وسهله جدا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. المقادير معانا انا عشان ما اضيعش وقت الفيديو معاكم. ده 2 بصلايه، 2 طماطمايه، 2 قرن فلفل، 2 فص توم، كلهم في الكب على بعض فرمناهم. بصوا بقى هنحط ايه. هنحط ورقتين 3 لورا، فصين 3 كده من الحبهان، معانا حاجه بسيطه قوي من الكركم، حاجه بسيطه كده يعني حوالي ربع معلقه. معانا الملح اللي هو الحدق بتاعنا، معانا نص معلقه كزبره ناشفه ونص معلقه كمون ومعلقه فلفل اسود. بس كده هنضرب كل ده في بعض كده بهذا الشكل. ويفضل بقى اللي انا هعمله ده، انا هعمله كده وابيته في التتبيله. بصوا بايدينا، على فكره ايدينا انا بحس ان هي انضف من الجوانتي 100 مره، لان ما اعرفش الجوانتي كده انا بشم له ريحه كده مش ظريفه يعني. انا شخصيا ما بحبهاش، بس يعني دي حريه شخصيه. ده مبدئيا احنا هنعمل كده. هنتبله بقى، هنحشي كده من كل ناحيه كده اهو. بصوا الجمال. وهنا من بين الجلد كده هنفتح الجلد كده، علشان الرومي احنا عارفين ان هو بتبقى لحمته شويه مش طعمه قوي زي بس ده بلدي يعني. بس احنا عشان اللحمه بتاعته بتبقى شويه كتير لازم نتبلها من بالليل ونحط لها كده بين الجلد والحاجه عشان تطلع اللحمه كلها طعمها حلو. لان دايما بنعمل الحاجه من بره، نسلق الحاجه من بره فنبص نلاقي طعم الحاجه اهو، ندلكه كله نلاقي طعم الحاجه من بره حلو، وندخل بقى على اللحمه، على لحمه الصدر ولا كده، نبص نلاقيها طعمها مش قوي. دلكنا اهو، ونحط شويه بقى تحت جوه هنا اهو، جوه خالص بالشكل ده. اهم حاجه طبعا احنا غاسلينه حلو جدا جدا في البطن من جوه برده كده. عايزه اقول لكم جربوا الطريقه دي في سلقان اي طيور عموما. وهنيجي عاملين كده ومكتفينه، نقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونكتف بالشكل ده اهو. دخلنا الرجلين بس، وهنتبل بقى من كل النواحي كده، هندلك بهذا الشكل. والرقبه اهي من جوه ومن بره. دي التتبيله المبدئيه، دي تتبيله السليق. في بقى تتبيله تانية اللي هي تتبيله التحمير، خليكم معانا. طبعا احنا كده هنبيته، هلفه في فويل، مش هعمل حاجه غير اني هبيته بس كده. شوفوا الجمال، هيبات في التتبيله دي. ده انت تخيلوا بقى تصحوا تلاقوا طعمه حلو عامل ازاي. ان شاء الله باذن الله هبيته، وبكره ان شاء الله هنسلقه مع بعض. هوريكم برده تفاصيل الميه هحط فيها ايه وكل التفاصيل. وان شاء الله باذن الله ليه خلطه تانية هنعملها مع بعض هنحمره بيها. خليكم معانا من هنا لحد بكره. ما تنسوش تحطوا لايك، اللي ما اشتركش يشترك عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ورجعنا لكم بعد ما بيتنا الديك بتاعنا البلد الصغنن الحلو ده. بعد ما بيتناه في التتبيله هنوريكم هنسلقه ازاي وهنعمل له خلطه ايه علشان خاطر يدينا كده شكل نهائي حلو وطعم حلو. الاول ميه بتغلي معانا اهي، ميتنا بتغلي حلو قوي. هنيجي قايلين بسم الله وحاطين الاستاذ بتاعنا ده
هنحطه بالجنب عشان نحطه ايه، نبقى نقلبه على الجنب التاني. طبعا احنا متبلينه وبصل وطماطم وفلفل اخضر وحبهان ومستكه، بس ده بقى البوكيه بتاع الشوربه. هنحط كده طماطمايه مقطعه كبير، جزرايه، بصلايه اللي احنا متعودين نحطه. هنحط طبعا ورقتين لوري الشوربه، هنحط فصين كده 3 حبهان، هنحط حوالي 4 فصوص من القرنفل بيدي طعم هايل، عشان احنا هنعمل رز بالخلطه مع فاحنا بندلع الشوربه بتاعتنا عشان نعمل له كده حبه رز بالخلطه حلوين. يستوي معانا بس يطلع ريم نشيله ويستوي معانا ونرجع نكمل معاكم هنعمل ايه. خليكم معانا علشان التحميره دي مهمه جدا، هي الشغل كله. يتسلق ونرجع لكم، خليكم معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الديك بتاعنا بعد ما استوى، اتسلق كويس قوي واستوى. بصوا بقى التحمير بتاعه عشان نحس بقى كده بالطعامه والفخامه. احنا عندنا هنا دي معلقه سمنه بلدي سايحه، يعني عايزين نحط زيت عايزين نحط، بس طبعا عندنا سمنه بلدي، يبقى السمنه البلدي هي لا يعلى عليها يعني. هنحط فوقيها معلقه من الصلصه، معلقه واحده بس لا اكثر. هنحط فصين توم مهروسين، حلوه قوي الخلطه دي، جربوها. يبقى كده معلقه سمنه بلدي عليها معلقه صلصه عليها فصين توم مهروسين. بصوا بقى التوابل بتاعتنا عباره عن ايه. التوابل بتاعتنا عباره عن ملح اساسي، شويه بهارات مشكله، شويه فلفل اسود، شويه كركم، شويه زعتر، شويه جنزبيل، شويه سماق، ربع معلقه ربع معلقه ربع معلقه من كل حاجه. الخلطه دي جربوها هتتهبلوا عليها. معانا طبعا معلقه خل، معانا ليمونتين، الليمون بتاعنا ميته كتير وحلو، هنحط ليمونه ونص كفايه قوي. هنحط بصوا بقى التركايه دي مهمه جدا، هنحط معلقه عسل نحل، معلقه كده حلوه بنت ناس، شايفين دي بقى في الحمار مش عايزه اقول لكم هتديله لون حلو قوي وطعم حلو قوي اهو. هنقلب الخلطه دي بتاعتنا حلو قوي كده اهي. احنا كده حطينا السمنه على الملح على الفلفل على الجنزبيل على الزعتر على السماق على معلقه العسل على معلقه الصلصه، حاجه كده تخيلوا بقى ندهن بيها الديك بتاعنا وندخله يتشوي. معلش عملنا نمسح. نقلبه كويس قوي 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 عشان العسل يدوب وكل حاجه تدوب معانا. نقلب كويس قوي ونيجي ماسكين الفرشه بتاعتنا، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. كل حته كده بالشكل ده، ما نخليش فيه حته ما ندهنهاش عشان ده هيبقى طعم ولون ان شاء الله باذن الله. ندخل الخلطه بتاعتنا كده في كل حته. واضح يا امل؟ يعني شكله حتى من غير تحمير يعني مش عايز حاجه اهو. نحط بقى نحمر على الوش ده، ولما الوش ده يتحمر نقلبه على الوش التاني ونكمل بقيه الخلطه بتاعتنا دي اللي معانا دي. طبعا احنا متبلين من بالليل، بصوا الخلطه لون اللحم كله من جوه متبل وشارب من التتبيله بتاعتنا. يفضل ان دي ما تبقاش تقيله قوي، لو لقيناها تقيله قوي بعد السوائل اللي احنا حطيناها نحط لها معلقه شوربه بس. هندخلها الفرن يتحمر ونرجع مع بعض نشوف الشكل النهائي تحت الشوايه. يلا ورجعنا لكم بعد الديك بتاعنا ما اتحمر. احنا عملنا رز خلطه احنا عاملينه مع بعض قبل كده في القناه. هنعمل كده ونعمل له مبيت كده علشان ننيمه فيه
نعمل له مكان كده. ورز بالخلطه اللي ما شافهوش، يعني اللي عايز يشوفه بالتفاصيل يرجع لصفحتنا في الطبخه وحدوته، هيلاقي الطريقه بالتفصيل. الله، بسم الله ما شاء الله، بألف هنا وشفا على قلب الحياه. شوف بقى الجمال الاستاذ ده. الله، سخن قوي. بصوا بقى الجمال ده الاستاذ ديك البلدي الحلو ده. على فكره هعمل لكم التاني بطريقه مشويه، اللي هو الديك اللي هو بيبقى المزارع مش المشوي اهو. نحط بس نكمل الرصه عشان بألف هنا وشفا لعروستنا الحلوه. ألف هنا على قلبها. الرز بالخلطه ده بقى احنا بنعمله ازاي؟ احنا بنحمره كله، انا بحمره كله اكننا بنحمر حبايه وحبايه، بس بنحمر الكميه كلها. وعلى كيلو الرز بحط معلقتين سكر وبحرقهم، يعني بخلي لونهم مكرمل كده. بصوا بقى دي الكبده والقنصه بتاعته، شوحتهم كده في فص ثوم، شويه ملح وفلفل ومكعب، مش اكتر من كده. نحط على الرز بتاعنا كده عشان نديله طعم حلو. وبنحط فيهم شوربه الديك او البط او اي شوربه عندنا هنسقي بيها الرز بالخلطه، بنحط فيها السكر نحرقه، ونحط الشوربه، ونحط ملح وفلفل وشويه قرفه ومكعب. دي احلى طريقه انا بحبها. على فكره في طرق تانية بتتعمل بالصوص بتاع اللحمه وكده، بس انا بحب ده لان انا مش بحب الرز طري، انا بحب الرز مفلفل. اللي بيحب الرز طري ممكن يشوح اللحمه، العرق او كباب الحله او حته لحمه حلوه كده، بنشوحها حلوه قوي بالبصل، وبعدين بنشوح الرز بس مش بنحمره. بصوا الجمال، الله اكبر، بألف هنا وشفا على قلبها ما شاء الله. الكبد والقوانص بتاعتنا بنقطعها صغير كده ونشوحها ونديها شويه ميه نسويها كويس قوي، وبس بنحطها على الديك بتاعنا بالشكل ده. والديك بتاعنا بقى مش عايزه اوصف لكم. نحط شويه مكسرات كده بالشكل ده عشان ما نبقاش حرمناهم من حاجه. بصوا الجمال، يعني لكم ان تتخيلوا. بسم الله ما شاء الله، بألف هنا وشفا على قلب اللي هياكل. الديك بتاعنا بلدي يا جماعه، يعني اللي يشوفه مش كبير، بس طبعا معروف ان البلدي يؤكل، والبلدي فيه الفوائد كلها، والبلدي بيبقى طعمه حلو جدا. فاحنا ديكنا النهارده بلدي ان شاء الله باذن الله. هعمل لكم التاني بس هشويه، هتبله من قبلها بليله وهشويه في الفرن. ايه رايكم بقى؟ دي كانت حلقتنا النهارده، الرز بالخلطه. انا ما صورتلكوش الرز عشان ما اطولش عليكم الفيديو، عشان احنا عاملينه مع بعض قبل كده. ادي منظر الديك بتاعنا. نتمنى ان حلقه النهارده تكون واضحه وتكون عجبتكم. لايك كبير قوي قوي للديك، اللي ما اشتركش يشترك علشان خاطر يوصلوا كل جديد ان شاء الله باذن الله. نتمنى حلقه النهارده تكون عجبتكم، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ونشوفكم في طبخه وحدوته جديده. لايك كبير قوي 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 قوي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.